Bon، بسم الله، السلام عليكم. اليوم ان شاء الله جيتكم بوصفه جديده، ماشي جديده، كاينه كاع عند العائلات الجزائريه، كاع العائلات الجزائرية تعرفها، من الشرق للغرب، من الشمال للجنوب، اللي هي في الغرب الجزائري يسموها الكسكس، سموها الطعام، وفي بعض المناطق كل منطقة كيفاش يسموها. والمكونات تاعها سهلة وبسيطه. فيها، نبداو على بركة الله، فيها دجاج ولا لحم ولا على حسب الموجود. انا راه عندي دجاج اليوم، دجاج، فيها طماطم، فيها بصل، بصله ما نبغيش، ما نحبش نكثر، فيها جزر، فيها قرعه او كابويه كما نسموها حنا في الغرب الجزائري، وبطبيعة الحال فيها التوابل اللي هي انا نفضل دائما نفضل الكبابه والقزبر مطحون. ما عنديش قزبر، يعني من عند قزبر حشيش ولا درتها.